ويلكم تو ماشين يوتيوب. اليوم عندنا واحد السيت اب جديد. كنا واحد الكارت ما كان فيها مشكل، بدلناها بهادي اي 4 اكس 370. حنا دابا نديرو الانبوكسين ديالها والانستالاسيون ديالها نشوفها كي دايره. بالنسبه لي كومبوز اخرين فايتين هضرنا عليهم، على ليمونطاسيون كورسيل، ديسك ديال توطيرا، لي رام اللي كنا هضرنا عليهم، ولا كتغرف اللي كنا هضرنا جي تي اكس 980 من ايفيجيا. اللي عندنا جديد في هذا هي هاد الفونتيلو اللي كانت ناقصانا، احنا خديناها نوكس هامر اش 214 ار جي بي. لافونتاج ديالها انها ثمن ناقص وتجي بالار جي بي ماشي لون واحد. دابا نوصل لافونتاج اللي فيها زويون وخدمه فيها نقيه. حنا الاستواء نشوفها واش احسن من كول ماستر ولا معدله معاه. المهم يلا نتوكلوا على الله، يا بركة الله، بسم الله. يلا تابعوا معنا. Shoppers better cook those risks. Cold blood in my fists, we fire starters. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rocks, guys. A couple million now, I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the world like an explosion. Rise up, rise up. We are the apocalypse, and a path that keeps us floating. As we fly above the stars, the hype won't scare us falling. So rise up. I'm too great to be landed. Rise up. Way too great to be standing. Shoppers better cook those risks. Cold blood in my fists, we fire starters. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rocks, guys.
وديما 80 فيها تطلع القوات ديما 80. عندك 80 980 عندك عاوتاني 780 70 شي مرات عندك 680 عاوتاني 680 عندك 480 وي. اونسيال هذيك هي شو كاع اللي فيهم 80 الراجل انت 1080 80 2080 80 ديما 80 انت 70 تا هما الطوب ولكن تيجيو شي واحد 80 شي كيخلو شي راه داك السيري راه ماشي اللي فيهم 70 آه. كيخلو هما احسن من قبل في السيري اللي قبل 770 بحال 780 دائما بحال هكا 1070 ديال بحال 980 دائما وي تتكون ديما هذيك الفقره 2070 احسن من 1000 ديال بحال 1080 2080 ديال بحال 1080